سلام سلام، ملاك بريء نايم مش حاسس باي حاجه. ايه في ايه في ايه في ايه في ايه؟ اقلع. بغسل. في ايه؟ خضتي امي. ما تغسلي اي حاجه تاني غير ده. لا ما ينفعش، لازم اغسل ده، انا بغسل الوان. يلا خد. بتغسلي ده؟ خدي اهو. خدي البنطلون. خد او ماني مهم عشان تغسلي البنطلون. شكرا. اقفلي النور. انا بغسل ابيض اصلا. اقلع الشراب ده بقى. نار اسود يا نار. في ايه بس البنطلون بس، مش لابس حاجه تاني. مش لابس حاجه تاني بس. انا بغسل ابيض، غساله شغاله. مش مهم الغساله. اوعى، مش هيعرف اقلع ده. بس خدي ده فوق. خدي والفرده الثانيه فين؟ خدي الفرده بسرعه بسرعه هتعصر. يلا خدي النضاره. خدي الساعه كمان اغسليها. يلا بسرعه. بيضه برضه. يلا خش. انت نمت. قومي الغساله بتعصر. عايزه طب انا مالي انا بقى؟ يا نهار انتوا بقى ويبقى انت